تأخرتي؟ لبين ما جهزت لكم أكلة طيبة. وشو جايبة معك؟ حراب إصبعه. لك إيه شو هاد؟ أطيب حراب إصبعه باكله بحياتي، لك يسلم إيديك. 100 صحة وهنا. صدقيني صدقيني أشطر طباخة ما بيطلع معها مثل طبخك. هيك إيه والله معك حق، أتاريك يا درسانة شاطرة بالطبخ، نيالو جوزك عليكي. إيه خلص بقى والله خجلتوني. إيه وصال، شلون لقيتي لي الحراق بإصبعه؟ بياخذ العقل مو؟ إيه بس يعني لو قلتي لي إنه بدك تعملي حراق بإصبعه كنت رحت ساعدتك. لا تقبريني ما في داعي، أنا ما كنت عاملة حسابي إنه بدي أعملها، بس جوزي قبر قلبي اشتهاها، عم حبيت أحسب حسابكم. يي بعت لي حمى على هالنسوة. يا شو نسيتي؟ نسيت طبق الحلو. إيه منيح اللي نسيتي، لأنه ليكن الحلو قدامكم، مدوا إيدكم. لا ما بيصير، أنا اشتهيتكم فيه وعملته مخصوص مشانكم. رح روح أخطف حالي بسرعة على البيت وارجع جيبه. إيه؟ إيه؟ يلا ما تطول. إيه لا تطولي.